Assalamu alaikum. Je suis Dr Hamoudi Leila, médecin du sport, et je suis très heureuse de contribuer par mon apport pour le journal As-Sihha. Donc, nous allons parler aujourd'hui de l'activité physique et du cancer du sein. C'est un apport qui est très bénéfique, l'activité physique هذه sur l'organisme. احنا نعرفوا باللي يعني ممارسة النشاط البدني، احنا نقولوا النشاط البدني ما نقولوش الرياضة. النشاط البدني عند المرأة ولا عند الرجل ولا عند الناس اللي عندهم مشاكل صحية خصوصا الأمراض المزمنة كما الديابيت والهيبرتنسيون، هذا جو بونس كو الناس كاع على بالهم باللي لاكتيفيتي فيزيك مليحة. مي حنايا نحبوا نأكدوا على لاكتيفيتي فيزيك عند المرأة اللي دارت عملية ولا اللي عندها كونسير دو سان ولا واللي دارت ثاني شيميوثيرابي بعدها. دونك حنايا ناكدوا على هذا الشيء ونشوفوا بلي لاكتيفيتي فيزيك عند ولا النشاط البدني عند المراه اللي دارت اللي عندها كونسير دو سان هايل. الو نشوفوا كاين ثلاثه فئات نتاع النساء اللي يقدروا يستفادوا من هذه لاكتيفيتي فيزيك. عندنا الفئه الاولى اللي ما عندها حتى كونسير دو سان، هذه بيان سور لاكتيفيتي فيزيك هي راح تجيب منفعه عندها من ناحيه الجسم كامل ومن ناحيه البسيكولوجيه ثاني. عندنا الفئه الثانيه اللي دارت العمليه الجراحيه تاع الثدي، يعني تاع سرطان الثدي، واللي دارت ثاني الشيميوثيرابي، هذه ثاني يلزم يعني لاكتيفيتي فيزيك راح عندها تجيب منفعه نقدروا نشوفوه من بعد. وعندنا الفئه الثانيه هي لا بريفونسيون تيرسيير يقولوا لها، اللي يعني نسيو عندها نقصوا لي غشوت وثاني نقصوا لو ريسك دي ديسي تاع تاع الوفيات. دونك واش يلزم دير المراه 9 سنين تقول لي واش يلزم دير، حنا نقولوا لها يلزم اونيكمون بور لانستون تمشي برك سي تو. واش نديمونديو لها سي كاين اللي يقولوا لنا مدام واش نديروا لا ايروبيك نديروا هكذا ما تعمروش كاع لسانكم بهاد لي سبور كي بوف فو بورتي بريجوديس، هذا يقدروا يضروكم بليس كوتر شوز. دونك حنا واش نقول لكم سي فوزافي لوتوريزاسيون تاع لو شيروجان تاعكم يقول لكم فو بوفي مارشي، راكم رايحين تبداو تمشوا بالعقل. هي سكي امبورطون سي لا مارش بروغريسيف اي ريغوليير، هذا هو اللي يجيب نفع. تبداو بالعقل ومن بعد اشاك فوا فوز اوغمونتي لا دوري دو لا مارش ياك. ومن بعد ثاني عندنا هذا التسريح من عند الشيروجي، عندك لو كيني ثاني لابور دو كينيزيوثيرابيوت سي تري امبورطون. علاه باسكو هو يجي يحرك لكم لو بوانيي، تحركوا معاه لو كود، هذا يفا فافوريزي لا ميور سيركولاسيون تاع الدم اللي راهي ريحه تجي تساعد لا سيكاتريزاسيون تاع الجرح اكسترا. دونك هذا سي تري امبورطون. عند الكيني لو باساج لي تري امبورطون، كاين بزاف ينيغليج يبغي لي زيتاب سي با بون. واش ثاني باسكو كاين ثاني دو كومبليكاسيون تاع لا شيروجي، هي سي لا ريدور دو ليبول، ليبول تجمد. وعندك ثاني اون كومبليكاسيون لا دوزيام اللي تقدر تبان ماشي عند كاع النساء اللي يديروا عمليه تاع سرطان الثدي، هي سي الليمفودام. هذا واشنو سي لو غروب اللي ومن بعد يعني باش بنادم يتسرح منه ويتخلص منه سي تري ديفيسيل. دونك حنا نديرو كلش لي شوز على لافونس باش ما نخلوش هاد لي كومبليكاسيون يجوا. ومن بعد كي الجرح يبرع ومن بعد نقدروا نجوزو لي زيكزارسيس دو رونفورسمون دي تيرمون، هذا برنامج واحد اخر. لكن حنا سكون فو دوموند بور لانستون سي دو مارشي كوتيديانمون كل يوم بروغريسيفمون لا ريغولاريتي، تمشي بنادم يلزم يمشي يعني كل يوم. وعندك لو ترافاي دو كولابوراسيون انتر لو شيروجيان لو كيني اي لو ميدسان دو سبور. هاد لو ميدسان دو سبور كي يجي يتبعكم هو كل كا ايتان كا. جيبي 10 نساء اللي داروا سرطان تاع الثدي، جراحه تاع سرطان تاع الثدي، تسيبيهم كل واحده عندها برنامج تاعها. دونك لو كارني تكتبوا كامل واش درتوا، واش ما درتكم، واش وجعكم، واش ما وجعكمش، واش حبيتوا تعرفوا اكسترا. تجوا تشوفوا الميدسان دو سبور تاعكم تقولوا فوالا هو يفو غيد اي يفو مونتر واش ديروا واش ما ديروش، يعطيكم نصائح ثاني. وعندنا دوطخ ثاني عندك التغذيه وعندك كلش، هذا نشوفهم لا بروشين فوا ان شاء الله باش نكملوا هاد لا بريزون شارج ان شاء الله باذن الله. بقاو على خير.